لا انا عايز الناس كلها تحضر كده، عايز الناس كلها تحضر عشان في بلوة. حسين فيصل ماشي من الزمالك ببلاش. حسين فيصل الناشئ الموهوب نجم منتخب مصر النهارده، ويا حسرتنا عليه النهارده وبيلعب مع المنتخب ومكسر الدنيا، وفي الاخر نكتشف النهارده الحمد لله اللي حسين فيصل ماشي ببلاش. لا الله يبارك للجنة اللي فاتت بمرضي الله، يعني اللي هم عاملينه معانا. الواحد مش عارف يودي جمالهم فين. يعني لعيب زي ده لسه صغير في السن، طب اعمل له عقد وابعته اعاره، ده سنه اولى يعني. ده انت لو انت بتفكر بالبطيء كده، سنه اولى اداره اعمل له عقد وابعته اعاره، سنه مع التانيه ما جابش هبيعه لاي نادي. لكن نتقهر النهارده كده الماتش اللي هو بيعمله. طب انت بتدور على حد مش عارف تجدد لبن شرقي، وبتدور على حد بديل ليه؟ اتفرج على حسين فيصل النهارده، حرق دمك النهارده، دور بقى على لعيب بقى بكام مليون بقى اشتريه بقى عشان تعوض لعيب زي بن شرقي لو ما عادش. وانت عندك لعيب اهو في منتخب مصر اهوت، ده مستقبل منتخب مصر، ربنا عوض علينا.